يمكن حتى انت دابا غتسمعي هذا الكلام وتقولي هذه كتهضر عليا. كل واحد فينا كاين عنده واحد الوجع اللي ما كيبانش في الوجه. كتضحكي، كتهضري مع الناس، كتقولي انا بخير، ولكن ملي كيجي الليل وكيهدى كل شيء وكتبقاي بوحدك مع افكارك، كتحسي بواحد الثقل وبواحد الالام اللي ما كيعرفوا حتى شي واحد. يمكن الحياة عياتك، ويمكن تصدمتي في ناس كنتي كتحس بهم سند ليك وكنتي كتعولي عليهم، حتى لقيتي راسك بوحدك وليتي كتخافي تثقي في شي حد من جديد. ولكن عافاك ما تخليش هاد الوجع يبقى ساكن في قلبك. ملي تلقاي راسك محتاجه تهضري، جري عند شي صديقه قريبه ليك، وحده اللي كتثقي فيها وغادي تسمعك بقلبها بلا حكم بلا لوم. ومن بعد وقفي مع راسك شوية وراجعي علاقتك مع الله. يمكن وسط هاد الضغوطات بعدتي عليه، يمكن نسيتي بلي الراحة اللي كتقلبي عليها ممكن تلقاي منها بزاف منين ترجعي وتقربي من الله. قربي ليه، هضري معاه كما انتي بلا تكلف، وقولي يا ربي يا ربي راني عييت، يا ربي راه ما بقيتش عارفه شنو ندير، يا ربي فرجها عليا وعاوني وقربني ليك. ما تقوليش فات الوقت، راه باب الله ديما مفتوح، ورجوعك ليه يقدر يكون اجمل بداية جديدة في حياتك. الى عجبك هذا الكلام اللي خارج من القلب، تابعي القناة وفعلي الجرس وخلي هذا الفيديو يوصل شي وحده محتاجه تسمعه. يا ربي فرج على كل وحده كتوجع في صمت، طمن قلبها وقويها وخليها تحس براسها ماشي بوحدها.